اليوم نزلت لقيت الجو مطر، ومخططة كنت اني رايحة على بازار ترك. حنشوف هلا بالطريق، يا رب الجو يكون منيح والبازار يعجبكم. اجينا هون عند بازار ترك. زي ما قلت لكم هو بيفتح مرتين بالاسبوع في كل منطقة هيك. البازارات بتفتح مرتين بالاسبوع، بس بازار ترك هون بيفتح سبت وثلاث. طبعا زحمة جدا والجو مطر على الاخر يعني، بس هذا ميزته البازار هذا انه هو الوحيد اللي مسكر ومقفول، فبنقدر براحتنا يعني نقعد فيه. اول ما بتدخلوا بتلاقوا الفواكه والخضار، هلا رح نتعرف على اشكالها. هون دايما اسعارهم مختلفة عن السوبر ماركت، فالناس بيجوا بيشتروا الشغلات من هون. هي التوت، حتى الكمثرى الانجاصة احنا بنسميها، شكلها هون مختلف، صغنطوطة يعني. هون بتلاقي محل مكان الخضار وبرضه حنلاقي الاواعي، الهدوم، حنلاقي كل اشي. طبعا الكوسة والبتنجان والفاصوليا، كل الاشياء طازة، شكلها طبعا بتجنن يعني. والفواكه كمان عندهم هون. منظر السفندي بيشهي. انا ما بعرف الاسعار هون. Okay. هي وهذا هاي فطر. Okay، طلع الفطر كيف؟ ايه. هو هذا هم مقطعينه كبير ولا لا، لا هو هيك، هذا هيك. هذا هيك نوع من انواع الفطر؟ انواع الفطر، ايه. يا جماعة هذا نوع من انواع الفطر مش موجود، انا اول مرة اشوفه اصلا. كثير غريب وشكله كثير حلو. 4 دولار. 4 دولار؟ بجنن. كيلو 3 دولار؟ 3 دولار، ايه. وهون 4 دولار. 4 دولار، هون 4 دولار. هذا الكيلو 4 دولار. Okay. هذا شو؟ هذا شو اسمه؟ هي معكرونة. مكرونة، بس هم عاملينها هيك، إيه. لازقة ببعض. وهذا الجينار، ارديشوكي. Okay. هم مقاطعينه وحاطينه بالمي. كيلو ne kadar enginar هذا؟ 15 lira كيلو. Tanesi. Okay. لا هون البهارات برضو. هلا هذا باذنجان بس يابس. Okay، يعني مجفف. مجفف. هي فليفله مجففة، هي باميه مجففة، هي فليفله مجففة. حلو جدا. ايه. اصلا الوانهم بتجنن يعني، كل اشي مجفف. ايوه. هي كلها بهارات، هي كلها بهارات. هدول كمان؟ هذا كله زبيب، الزم، عنب يعني. جميع انواع الزبيب. إيه. Bak ortalama Tamam. Belki dedi 250 lira. Bak şurası 250 lira. Bu taraf. Evet. Tamam. Hepsi 250 lira. 250. Ama bu هو شكله بتناقش على الاسعار يعني. Bunu sana nasıl 200'den verelim biz? Bu adam. O adam öyle demedi. Sen yanlış söyledin. هو بيقول الكيلو بدي الكيلو بقى. لا لازم ننقي، صح؟ ايه. لا لا ما بدي اصلا. ايش اللي كويس؟ يعني كل شيء كويس يعني كله. يعني قبل هيك وريتكم مرة الزيتون كيف اشكاله وانواعه. هي الزيتون اللي انا بعشقه اللي قلت لكم عنه الملون، والزيتون المشوي. هذا زيتون مشوي، ها؟ من اشهر الانواع هون، كلاماتا والحاجات كلها. بصوا ال purple هذا بشهي. 160. كيلو ب 160. 160. طب خلص انا بدي نص كيلو اجرب. هلا في هذا وفي هذا، اي بدك اياه انت؟ هو ايش المفروض؟ ما احنا مش عارفين ندوق. ما في بس انا حاسه هذا تشكيله حلوة إيه، هيك. تشكيلة. Okay، بدي اتفرج عليه. عم بيحط لي اصلا زيتون ملون. غطى علي، غطى علي. ايوه حط لي من ال pink، الله يسعدك. Abi baksana. Hoş geldin. Aha. هذا مربى، مربى. هاي شوكولا. هاي انواع المربى كلها. Bak, Okay. Bakın kardeş. Bunlar hepsi çikolata onlar. هدول شوكولاتة؟ Çikolata, evet. يعني بالكيلو صح؟ مثل كيلو ne kadar نيوتيلا؟ onlar? 240. Şunlar 240, o 480. Ne kadar onlar? سوق السمك هون الناس بياخدوه بينقوه وبعدين بيقلوا لهم اياه هون، بيطبخوا لهم اياه وبيقعدوا على ترابيزات بياكلوها. Bakın bunlar. Ha, ne lazım? جميع انواع السمك شايفين؟ Bu ne? Gemberi. يعني حاسه الجمبري زنطوط هون. Gemberi. الجمبري هون الكيلو ب 300 ليره. 300 ايه. Okay. 15 دولار. وفي جمبري كبير. دولار. Okay. هون طبعا في الادوات المنزليه كل الاشكال، من الاواني كلها، كل الحاجات الصاج تبعت البيتزا والحاجات المعجنات تبعت الفرن. برضو هون في corner كامل يعني شبه خان الخليلي، بس عندهم هون اللي فاكرين قلت لكم بالحلقه اللي فاتت البراد التركي، هي حاطين منه جميع الانواع، نحاس وفضه، الالوان كلها، البرونزي والتنكات كمان. هاي الاواني كمان ادوات منزليه برضو، كل اشي موجود، عشان هيك هي يعني العيله بيجوا بياخذوا كل اشي من هون. طبعا الفواحات، الفواحات، طبعا الزرع برضو جزء corner هيك الناس بيشتروا الزراعات وبيزرعوها ببيوتهم، بالتراس، بالبلاكين، الصبار، وبذور طبعا. هلا طبعا هاي الشنط كمان، في هاي copy وفي original، برضو الناس بيلاقوا هون الاسعار غير. اللي بده يجيب برضو هون ثياب واواعي، هون اسعارهم برضو مميزه. فوط كمان عارضينها بطريقه لطيفه، البشاكير والمناشف والكوفرتات هون برضو معروفه عندهم الحاجات، وعندهم المكتبه. المكتبة عندهم برضو حاطين فيها قصص وكتب طبعا. يعني أنا مش خبرة جدا بالسجاد، بس هي في حاجات حلوة عنده. هون أصلا ستاير برضو. اكسسوارات برضو، شغلاتهم برضو حلوة. هنا الانتيكات القديمة، نحاس. النحاس، نحاسيات، شغلات قديمة كتير. في منها فضة صح؟ نحاس وفضة ولا شو؟ فضة، اي فضة. والنجف كمان، سوق النجف هنا برضو طلعوا، لأن موديلات شبيهة بمصر، يعني مصر أم الدنيا برضو. اللي عم يعجنوا، معروف تركيا هون عندهم المعجنات أو الخبز التركي المعروف بنلاقيه دايما بالمطاعم. Hi, how are you? Hi, fine. Thank you. أنا كنت بدي أسألها شو اسم المطعم وشو عم بيعملوا المعجنات. Bahçeşehir Gözlemecisi. Başakşehir, Başakşehir. Pazartürk, Bahçeşehir Gözlemecisi. Başakşehir. Bahçeşehir Gözlemecisi. ماشي okay، Başakşehir، okay. تطلع المعجنات والاشياء هون. طبعا بيعملوا الخبز صورة. هلا هم عم بيقطعوا الخبز والمعجنات هون، بيعملوا الخبز التركي وبيعملوا سبانخ ولحمه. وقلتي what is the name؟ Ispanak, laham, patata and white cheese, mozzarella, Spanish mozzarella mix. Okay. Patata mozzarella mix. بطاطا وموزاريلا، هذا in Arabic برضه. Meat mozzarella, laham mozzarella mix. Mix مع بعض، لحم وموزاريلا. Okay. Okay، وبتعملوا الخبز هذا؟ Katmer. Katmer. اسمه ايه؟ Katmer. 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 وبتحطوه بيعملوه على الصاج. هلا بيعملوه على الصاج على طول وبتبيعوه. How much بالتركي؟ بدي اسالها كم سعره بالتركي. Katmer 65. سعره Gözleme دولار. Okay. 45, 50 değişiyor. 2 دولار buçuk. Kıyma, laham, laham 25. اللحم 45 والسبانخ 35. طيب okay، حلو كثير. طيب انت بتقدري تقولي لنا، انا كنت بدي اسالها هي من وين اصلا من تركيا، من اسطنبول ولا من برا اسطنبول؟ Sen neyi memleket? İstanbul. هون بسموها ابله. İstanbul. Evet, İstanbul. من اسطنبول. اسطنبول. İstanbul, Başakşehir, Bahçeşehir. Başakşehir. İstanbul Bahçeşehir gözlemecisi. Okay okay، teşekkür ederim. Rica ediyorum. و very very nice, thank you, thank you. منها سبانخ ولحم وهون بيسموا طبعا الاخت او الست الكبيرة من الاحترام أبلة. وهلا راح اخذ من عندهم ورق عنب اللي هو اليالانجي، كيلو عندهم 130 ليرة. طبعا الأبلة هون يعني بتجنن وابتسامتها حلوة كثير، وهي عم بتحط لي ورق عنب للبيت. عندهم برضو بصوا الفطاير ولا حتى تشيز كيك هاي ولا شو هاي، ممكن مثل ال apple pie او كيكة التمر، بس بصوا حاطين يعني رمان ومزينينها بطريقة حلوة. هون الناس زي ما قلت لكم بيجوا بياخدوا الاكل وبيقعدوا بياكلوا. الحمد لله في كل مكان بلاقي سوريين عرب بيترجموا لي، الحمد لله ربنا بيحبني. هيو قاعد دياب يعني كتر خيره قاعد عم بيترجم لي. What's your name? The name What? اسمك؟ Hatice. Hatice؟ Aha. حلو، nice. Thank Senin you. ismin ne? ايه؟ Bu çekimler boş değil ha, ben sana هو انا نفسي افهم عليكي والله، بحاول يعني. هيو بيحطوه. Hacı nerelisin madem, çok güzelsin. Çok güzel. مين çok güzel؟ Me? Thank you. Thank you. You are çok güzel. هي بتقول اني انا حلوة وجميلة يعني. شكرا لك لذوقك، هم بقول لكم شعب طيب وكثير حلو. Thank you، شكرا. انا طبعا مبسوطة كثير اني عمي يعني بتفرج. Kaç oraya hacı ekmek parası. Okay. تحط شوية زيت عشان خلاص على طول يتحمر. انا يعني مستمتعة عن جد عن جد، يعني مبسوطة على الاخر. Evet. رح اخذ هلا معها صورة كمان. Hadi o güzel birilerini yiyeyim ben bu. Vallahi. Canım benim, canım benim, canım. وهون عم يعملوا السبانخ والجبنة موزاريلا، يا Lahmacun, اللحمة بعجن. lahmacun, انت بتسميها لحمة عجون؟ patata, بطاطا، okay. spinach, سبانخ، سبانخ. white cheese, ماشي، okay. white cheese ve laham, meat. واللحم. هون بسموه لحم، صح؟ لحم لحم، okay. Osmaniyeli zaten canım. Okay بس كله عثماني عثماني. كل السعادة اللي أنا فيها. عم بلف قاعدة بالفرن وعم بتجول، لا مبسوطة كتير كتير يعني. يا رب تكونوا انبسطتوا معنا في هالجولة وتفرجتوا على أشياء جديدة يعني، وتستمتعوا معنا إن شاء الله. نهاية جولتنا، يا رب تكونوا استمتعتوا معنا في بازار ترك، وكانت جولة كتير حلوة، ولسه المطر هلا بدي أهرب على السيارة. استمتعوا معنا، استنونا المرات الجاية، استنونا برنامج Startup Event، دايما راح نلاقيكم من كل مكان.